الصراحة كان يبالي قلاص ثلج. خليك من الثلج، ترى بدينا الحلقة. انت شو يلزمك عندي؟ قوم يعطيك بهالقلاص. هدي خلاص، أنا بقوم. بس عن شو بنتكلم اليوم؟ واللي شو هذا الغبي؟ بنتكلم عن سلسلة دراكولا اكس واللي تشمله روندو اوف بلود، وطبعا سيمفوني اوف نايت. صح. بس لحظة، ما عندنا مجموعة. هذا اللي بيخليني يا ودا. وايدين بالقسم السابق سألوني وين جزء روند اوف بلاد او دراكولا اكس. من باب التوضيح قلنا انه بيكون في قسم رابع نتكلم فيه عن باقي الاجزاء، وهالحلقة بالتحديد بنتكلم فيها بشكل رئيسي عن سلسلة دراكولا اكس، وهذا يتضمن روند اوف بلاد والسيمفوني اوف نايت. هالجزئين يعتبرون مترابطين بشكل كبير بين بعضهم من ناحية القصة، ولهذا فهم يعتبرون سلسلة رئيسية خاصة فيهم بالخط الزمني الأصلي بالسلسلة. عموما خلينا نبدأ. كاسلفينيا روند اوف بلاد. في سنة 1993 نزلت كاسلفينيا روند اوف بلاد على جهاز البي سي انجن، واللي معروف في أمريكا باسم تربوغرافيك 16. هالجهاز مو معروف هو الآخر، لكن للأمانة من الأجهزة الممتازة واللي ما حصل على شعبية كبيرة بسبب عملاقين 16 بت المعروفين. بس اللعبة طبعا نزلت على الفيرتشوال كونسول على الوي في سنة 2010، ونزلت في 2007 على جهاز البي اس بي، وبديكم سالفة النسخة. أنا مستغرب إنها نزلت على البي سي انجن وما فكروا ينزلوا على البلاي ستيشن 1 أو حتى سيجا ساترن. عموما هالمرة اللعبة مش ريميك لأي لعبة، وهي بأحداث جديدة. هي تابعة لسلسلة دراكولا اكس. تلعب هالمرة بريكتر بيلمونت. أنا أدري البعض شاف ريكتر بيلمونت لأول مرة في سيمفوني اوف نايت، بس عموما ما علينا. البرزنتيشن هالمرة اختلف وصار في مقاطع سينمائية مع تمثيل صوتي، بس طبعا ما راح تفهم شيء من الديالوج ككون اللعبة نزلت يابانية بس. اللي يضحك ان حتى نسخة الفيرتشوال كونسول نفس الحالة، حتى لو ختم من الستور الامريكي. لهالدرجة متعازين يدبلجون اللعبة او حتى يحطون ترجمة نصية. على كل حال بنتكلم على السريع عن المقاطع السينمائية بالسلسلة. دائما ما تكون مقدمات شرح القصة، لكن هني حطوا مقدمة اكشنية بعد. اكوماجو دراكولا يتكلمنا عنه بالحلقة السابقة، حطوا مقدمة اكشنية على قد قدرات الجهاز وطلع بشكل جميل. وفي جزء كرونيكلز حطوا نفس اللقطات هالمقدمة بس على شكل عرض سي جي، واللي هي حركة مميزة. المهم نرجع لروند اوف بلاد. قصة اللعبة طبعا تدور حول ريكتر بيلمونت، الهدف القضاء على دراكولا، وفوق هذا انقاذ حبيبته انت وقريبته ماريا. لازم تحشون قصص رومانسية وانقاذ بنات حتى بكاسلفينيا. عموما هي على الأقل مش بنفس رومانسية دبل دراجون. نظام لعب فيه شوية تغييرات. للأسف هالمرة أنت ما راح تقدر تضرب السلسلة لعدة اتجاهات، وحتى ما تقدر تدور السلسلة مثل الجزء الرابع، وما في حتى تحديث الصوت وبالظل على السلسلة طول اللعبة. للأمانة هالشيء أشوفه إيجابي. من الحركات الإضافية اللي انحطت باللعبة هي القدرة على مشي لورا بدون ما تستدير. هالحركة ما تذكركم بحد؟ عموما لازم تمون ضاغطين على الزر الضاب بالسلسلة طول الوقت وتلفون بالديباد عشان تسوون هالحركة. تقدر تسوي بعد القفز الخلفية إذا ضغطت مرتين على زر القفز ورا بعض، وهي بتفيدك في تفادي بعض الهجمات سواء من الأعداء أو من الرؤساء. في بعد سلاحين إضافيين فرعيين، وهو الكتاب السحري والساعة اليدوية اللي توقف الوقت. حطوا بعد حركة خاصة تسويها على سلاح فرعي واللي هي الأيتم كراش. هذه حركة أيقونية لدى الشخصيات بالموت، وكل سلاح له حركة خاصة. بالنسبة للرسوم فهي ممتازة جدا وسوداوية كالعادة، ومد الشخصيات والأعداء وحتى الانيميشن ممتازين. الموسيقى بهالجزء أسطورية حرفيا، وهالجزء يحمل ألبوم موسيقي يعتبر مفضل لدى الكثير من اللاعبين. المهم نرجع لنظام اللعب. اللعبة صعبة كالعادة وفيها تحدي حالها حال أغلب ألعاب السلسلة، لكنها مش بنفس صعوبة نسخة الشارب أو حتى كاسلفينيا 3. فكرة اللعبة مش إنك تمشي وتضرب بس، لازم تحفظ المراحل مع استمرار في المحاولات، وتعرف استراتيجية كل عدو وكل فخ تواجهه. الليفل ديزاين بالمراحل ممتازين بشكل عام، لكنهم مو بسهلين.
خل انوه بعد ان اللعبة فيها نظام تعدد الطرق بشكل اكبر واوسع حتى، وبتواجه رؤساء مختلفين هالمرة، ومش مجرد رؤساء مكررين، حتى في شخصيات لازم تنقذها ومدسوسين ببعض الاماكن باللعبة. اللعبة نفس نظام بلود لاين، في شخصية ثانية قابل للعب وهي ماريا. للعلم هذه شخصية سرية، هذه لازم تنقذها وبعدين بتقدر تلعب فيها، بس ما بقول لكم كيف. باختصار ماريا تخلي ريكتر ضحوكة، نظام اللعب فيها بيخلي اللعبة وايد اسهل. هي عندها قفزة ثانية بالهواء وتقدر تتحكم بقفزتها، وسلاحها الخاص عبارة عن حمام او طيور واتفر، ولا مدى اطول واحسن حتى من سلسلة ريكتر، وتقدر بعد تتزحلق على الارض، وحركة الايتم كراش مالها مدمرة. باختصار اللي عنده مشكلة مع صعوبة اللعبة يختارها وخلي ريكتر حق المحترفين بس. يوم اقول لك ان البيلمود مسخرة نفسك انت ما تصدق. اذا هم مسخرة انت شو خيت حق عمرك، ترى هي بعدين بتواجهك في النهاية وبتغلق بالحمام. ها؟ كمل. حسيت بالنغزة ها؟ كمل لا اشفط دمك شفاط. على كل حال اللعبة لحسن الحظ تدعم نظام الحفظ ونظام اختيار المراحل كذلك، يعني بتقدر توصل دراكولا مع شوي صبر او وايد صبر، يعتمد على لعبك. قتال دراكولا كالعادة نفس النظام الكلاسيكي، يختفي ويطلق من بعيد طلقات مختلفة بعد كل اختفاء، وبعدين يتحول للتحول الشيطاني الكبير. هو حتى مش صعب عكس باقي الرؤساء اللي يكونون مزعجين. خل انبه بعد ان اللعبة فيها نهايات متعددة، وهالشيء يعتمد على عدد الشخصيات اللي تنقذها، مما يعني ان اللعبة فيها ريبلاي فاليو عالي. هذا كل شيء بخصوص روند اوف بلاد، وخلينا نتكلم عن نسخ فرعية من هالجزء. أول نسخة فرعية نزلت على جهاز السوبر باسم كاسلفينيا دراكولا إكس. هالنسخة نزلت في أمريكا هالمرة على أساس أن هاللعبة هي النسخة الغربية لروند اوف بلاد، لكن هل هي توصل مستواها؟ للأمانة لا، لكنها تظل نسخة جيدة. هي فيها نفس أساسات اللعب من روند اوف بلاد، بس في تغييرات طبعا. أول شيء المراحل تغيرت بشكل كامل، وحتى الليفل ديزاين ناهيكم حتى عن الرؤساء. ثانيا اللعبة ما في نظام تعدد الطرق وصايرة خطية، بس في طريق فرعي واحد بالمرحلة الثانية بس. ثالثا ريكتر هو الشخصية الوحيدة القابلة للعب، وماريا ما تقدر تلعب فيها لكنك تقدر تنقذها هي الأخرى بواحد من الأماكن السرية طبعا. بالنسبة للمراحل، في مراحل طالعين بشكل جميل نفس المرحلة الأولى، واللي تشوف فيها خلفية نارية وطالع بانيميشن حلو، وباقي المراحل مقبلين بشكل عام. لكن ليفل ديزاين هني أضعف من اللعب الأصلية، وعادي تموت موتات رخيصة بسبب ضربة واحدة اللي تدفعك لورا، وبسبب رؤوس مدوسة كالعادة. الشيء الوحيد اللي تتفوق فيه نسخة السوبر نينتندو هي المؤثرات الصوتية يوم تضرب الأعداء بالسلسلة. المواجهة الأخيرة ضد دراكولا مزعجة لأنك بتواجه على المنصات مو على أرضية مسطحة نفس اللعبة الأصلية. إذا تعورت عاد تطيح مباشرة في الحفرة. تقدر تتم ثابت في مكان معين ألين ما يطلع، لكن هالشيء بياخذ وقت. يوم تحول التحول الثاني هني لازم تكون وايد منتبه وما تخليه يحاصرك. على كل حال هالنسخة تعتبر جيدة مع بعض السلبيات. الغريب هالنسخة هي الأخرى نادرة وسعرها غالي، وهذا كل شيء بخصوصها، ما في شيء يستاهل نتكلم عنه زيادة. النسخة الفرعية الثانية اسمها كاسلفينيا دراكولا إكس كرونيكلز، ونزلت في سنة 2007 على البي اس بي. اللعبة بشكل عام ريميك كامل للعبة الأصلية مع بعض الإضافات البسيطة. أول شيء نضاف المقاطع السينمائية رهيبة، والرسوم صارت ثلاثية الأبعاد بالكامل مع محرك ثنائي الأبعاد، يعني 2D ونص. وفي دايلوج باللعبة هالمرة بالتمثيل الصوتي، وحتى الألحان نفسها تغيرت وصايرة حلوة. لكن الشيء اللي ما عجبني هو تصميم ريكتر بالموت، وأصلا تصاميم الشخصيات تغيرت هني لسبب غريب، أنا أفضل تصميم الكلاسيكي أكثر. عموما اللعبة بشكل عام نفس اللعبة الأصلية في كل شيء تقريبا، لكن هني صايرة مسهلة ومبسطة أكثر عشان اللاعبين الجداد. إذا عندك مشاكل مع اللعبة الأصلية فهذه بتكون مناسبة لك أكثر، رغم إني ما حبيت تصاميم الشخصيات بهالجزء. في بعد إضافات إنك تواجه رئيس سري خاص حق هالنسخة، بس المشكلة أنا ما أقدر أحط لقطات من هالرئيس لأن في حرق القصة. في بعد مقطوعات سرية تفتحها بالمراحل وتقدر عن طريقهم تغير ألحان اللعبة، وهذه ميزة جبارة فيها. وإذا أنقذت كل الشخصيات باللعبة بتواجه دراكولا بالنهاية بتحول جديد مو موجود باللعبة الأصلية. خل أحذركم إنه جدا صعب ولازم تحفظون كل حركاته واستراتيجيته. عموما من الإضافات اللي حطت بهالنسخة إنك تقدر تفتح اللعبة الأصلية، والحلو إن هالمرة راح تلعبها بدبلجة إنجليزية، بس تظل اللعبة نفسها.
تقدر بعد تفتح جزء سيمفوني اوف نايت بعد ما تخلص ريميك، والحين راح نتكلم عنه. اوكي، هاللحظة اللي انا والكثير من متابعيني يتريونها راح نراجع اللعبة ونكون خلصنا هالفصل في قناتنا. فصل ولا تفنيش؟ دراكولا وسفاح وجت الابرياء واخشيت نكت. عاد كيفي دراكولا بنكت على كيفي. كمل لا خليك عصير فهمت واشربك. كاسلفينيا سيمفوني اوف نايت نزل هالجزء على البلاي ستيشن 1 في سنة 1997 وعلى جهاز السيجا ساترن بعدها بسنة. هاللعبة صدرت بسبب ظروف خاصة وبقولها. بالأصل هاللعبة كانت المفروض تكون كاسلفينيا بلاد ليتينج، وكانت المفروض تنزل على جهاز السيجا 32X. اسم بلاد ليتينج كان من عند العشاق فقط، وما في اسم رسمي لهالنسخة الملغية. وكان المفروض ريكتر بلمونت وماريا يكونون شخصيات رئيسية، بالإضافة إلى شخصية على أساس إنها منافسة لريكتر ومو معروف شو اسمها. اللعبة كان المفروض تكون بالنظام الكلاسيكي مع شوي استكشاف بالعالم، والعالم هذا شبه مفتوح. لكن بسبب فشل جهاز 32X الذريع، كونامي ألغت المشروع بشكل نهائي وما فكرت حتى تنزل على البلاي ستيشن 1 أو حتى السيجا ساترن. الفريق قرر يصمم لعبة من الصفر. مشروع بلاد ليتينج صار في النهاية مشروع حق الفانز اللي صدر على البي سي، وتكلمنا عن هالجزء في الحلقة 16. إذا انتم مهتمين تعرفون أكثر عن اللعبة بتلاقون الحلقة. عموما شو شعوري من بعد إلغاء بلاد ليتينج الرسمية؟ هو غالبا بيكون شيء إيجابي لأن حصلنا على واحدة من أفضل ألعاب التاريخ، بس في نفس الوقت ودي أعرف كيف بتكون بلاد ليتينج وكيف بيكون شكلها وحتى الجيم بلاي مالها كيف بيكون. لكن عموما ما في شيء مستغرب بخصوص اللعبة غير رسوم بكسلة اللي تشوفونه قدامكم. انت عبيط؟ منو اللي بيهتم في النسخ المكنسلة؟ كمل شغلك. انت ذكرني بواحد دائما يقاطعني في المراجعات. من هو؟ بس ما له خلق اتكلم عنه بعد. هاللعبة كانت مخاطرة من كونامي بحيث انها طلعتها من جذور السلسلة بشكل نهائي، وطلع بعدها مصطلح الميترويد فينيا، بمعنى انها صار استكشافية نفس ميترويد. المهم خندش بشكل اعمق فيها. اول شيء انت تقدر تختار تخزينك وتسميه باي اسم نفس روند اوف بلاد. بعدين بتحصل نفسك قاعد تلعب بريكتر بلمونت، وفي المرحلة الأخيرة من روند اوف بلاد. مو بس هذا، ريكتر عنده حركات أكثر من المعتاد. ريكتر هني يخلي ماريا ضحوكة في روند اوف بلاد، ويوم توصل لدراكولا بيكون في ديالوج هالمرة. طبعا في اقتباسات بهالحوار صارت مشهورة وترند في السلسلة. بعدين بتواجه دراكولا، لكن المفاجئ انه مش بنفس صعوبة روند اوف بلاد، والمسألة مسألة وقت عشان تغلبه من أول محاولة حتى، وبعدين تختمها؟ لا طبعا. مثير الضحك ان في كثير جدا من اللاعبين اللي ما يعرفوا شيء عن السلسله او حتى هم صفر فيها اعتقدوا انهم ختموا اللعبه، وعلى بالهم ان فكره انهم يبدون من المرحله الاخيره هو خطا تقني وبعدين هم تركوا اللعبه، وما يعرفون ان كل هذا مجرد مقدمه لقصه اللعبه، وانهم يبون يعطونك رساله ان احداث اللعبه بعد روند اوف بلاد مباشره. المهم بعد ما ريكتر هزم دراكولا تمر 5 سنين من هالاحداث، وريكتر يختفي لاسباب مجهوله. بعدين يطلع قصة دراكولا من جديد ويثير الرعب، ويستيقظ ألوكاد من سباته الطويل عشان يحقق في الموضوع ويحط حد لهالمهزلة اللي صارت. ألوكاد هو ابن دراكولا وابن ليزا اللي هي إنسانة بشرية وطبيبة وعالمة بارعة، لكن تم إعدامها بسبب الاتهامات اللي تقول أنها تمارس السحر والشعوذة، لأن العلم والابتكار اللي كانت تسويه ليزا وايد متطور وسابقة عصرهم حالي، مما خلى القرويين يعتقدون أنه سحر، وفي النهاية تم إعدامها ظلما. صدق قصتك الصراحة تعور القلب. شفت كيف؟ وانتوا قاعدين تظلموني كل هالوقت. شفتوا اني انا مظلوم؟ بس هذه مو بحجة بعد انك تجتل الناس وتسيطر على العالم، مو بزين ترى. انت انسان اصلا ما عندك طموح. خليك على المراجعة احسن لك. يا عمي انا غلطان تعاطفت وياك. يا هالويه تقول ويه الطحين. عموما انت بتلعب الحين بالشخصية الرئيسية واللي هي ألوكارد، اللي تعود على النظام الكلاسيكي او الكلاسيك فينيا، وتجرب هاللعب لأول مرة بيلاحظ الاختلاف الجذري بنظام اللعب. اول شيء بيلاحظه ان في زرين اضافيين، تقدر تعين واحد منهم للضرب بالسيف، وتستخدم ثاني للصد بالدروع او حتى كسلاح ثاني. في زر للاندفاع لورا اللي يفيدك في تفادي الاعداء واعطاء السرعة احيانا. لاحظ حتى بار الطاقة اللي صار مجرد رقم يقول كم تم منك من طاقة، والبار اللي عداله هو بار السحر اللي تحته طبعا بار حق القلوب،
من أجل استخدام الأسلحة الفرعية. مو بس هذا، بتلاحظ إن في قائمة المنيو يوم تضغط ستارت ويوديك لقائمة الأدوات نفس اللي يشوفها بألعاب الRPG. تقدر تبدل الأسلحة والملابس وتستخدم أدوات علاجية وحتى تعين وتشوف الأسحار، من غير أنك تحصل نقاط الخبرة يوم تشتري الأعداء، والليفلك يزداد تدريجيا كل ما تقدمت مثل ما نشوف في ألعاب الRPG. وإذا ضغطت سلكت بتفتح خريطة اللعبة. باختصار اللعبة ما عادت نظام المراحل خلاص، صار في قصر عود وخريطة كبيرة تستكشفها، كأنك تلعب مرحلة واحدة مطولة وخلاص، من غير أن اللعبة فيها نظام الحفظ بحيث أنه يحفظ تقدمك فيها، وفي غرف خاصة حق الشيء هذا. الحين بسألك سؤال، ليش أنت محتاج قصر هالكبر عشان تعيش فيه؟ ما توقعتك لهالدرجة غني يا أخي. القصر غير يوم يكون عود وفخامة وفي طبعا أفخاخ، مو نفس المكان اللي أنت عايش فيه تكون صندقة. أوكي هذه بنمشيها، لكن ليش ودك جالب عليك وعافس قصرك؟ عاد أنت هني تخطيت الخط الأحمر يا أخي، هاي أسئلة شخصية ومو بلازم تعرف. تراني راجع سلسلة، لازم نشرح القصة ونوضحها حق المتابعين. نعم وضح لهم قصتي الحزينة. المهم، صارت باختصار لعبة أكشن مغامرات مع عناصر RPG. اللي لعب ألعاب نينتندو بوي بداية من الجزء الثالث بفهم قصدي. هذه كانت المخاطرة والتضحية اللي سوتها كونامي بخصوص هاللعبة، والحسن الحظ انها مشت ونجحت بشكل كبير، وكثير جدا من اللاعبين حبوا هالنظام بشكل كبير. هي مقتبسة بالمقام الأول من سلسلة ميترويد اللي لها الفضل في ظهور هالأسلوب بألعاب كاسلفينيا، لكن ميزة كاسلفينيا انها ساهمت في نشر هالأسلوب من الألعاب، وقاعدين نشوف ألعاب اندي تستخدم نفس هالأسلوب. هاللعبة سوت ثورة كبيرة في عالم الألعاب، وحتى هي حطت وايد أسس للسلاسل الأخرى. هي ما عادت لعبة خطية نفس السلاسل الكلاسيكية، هي تركز على الاستكشاف بالمقام الأول وحل الغاز. بالعادة السلسلة الكلاسيكية تركز على المهارة أكثر، لكن سلسلة ميترويدفينيا تبيك تشغل مخك وتركز أكثر على حل الغاز. قبل ما ندش في الجيم بلاي خلينا نتكلم عن الرسوم. والرسوم صراحة ممتازة وجبارة رغم انها ثنائية الأبعاد بالكامل، وهي تستخدم مجسمات حديثة لروند اوف بلاد. المبهر أكثر هو أنيميشن الحركة لدى الشخصيات. شوفوا مثلا أنيميشن ألوكارد يوم يمشي وطالعوا كيف هو مضبوط، وحتى أنيميشن الشعر طالع بشكل جبار يوم يتحرك، وحتى يوم ينزل راسه. أنيميشن الأعداء والخلفيات كذلك ممتازين. الرسوم حرفيا تحفة فنية جبارة، وما بالغ إذا قلت إنها من أفضل رسوم ثنائية الأبعاد على الجهاز. كل شيء مسخون من ناحية الحركة والفيزيائية. خلفيات المراحل طالعة بشكل جميل، وبعضهم طالعين برسوم ثلاثية الأبعاد. أما بخصوص الساوند تراك فهو أسطوري أسطوري أسطوري. وملحن ميتشيرو ياماني أبدعت بشكل جبار في تلحين اللعبة، وخلت الساوند تراك من اللعبة من أفضل الألبومات الموسيقية بعالم الألعاب. حتى الصوتيات باللعبة ممتازة. الشيء السلبي الوحيد من ناحية الصوتيات هي الدبلجة الإنجليزية، هي تشيزي شوي وتحسون الممثلين يقرون من الورقة، لكن بصراحة ما كان عندي أي مشكلة مع التمثيل الصوتي لأني تعودت عليه مع مرور الوقت، وشفته حلو ومميز مع ستايل تشيزي. لكن رغم هذا أداء دراكولا وديث اللي هو معروف بجريم ريبر ممتازين. أوكي، بعد ما تكلمت عن رسوم الأصوات خلينا نتكلم عن النقطة الرئيسية واللي هي الجيم بلاي. كيف مستوى ترى؟ ما يحتاج أقول، ممتع ومسلي بشكل كبير. نفس ما قلنا صار عندك زرين تستخدمهم، واحد اليد اليمنى والثاني اليسرى. تقدر تستخدم ايد واحدة في استخدام السلاح والثانية في الدفاع عن طريق الدروع اليدوية، وتقدر تشيل سلاحين في نفس الوقت من باب التعدد والخيارات، لكنك راح تضحي بالدفاع. في بعد أسلحة فرعية من الأجزاء الماضية نفس الفأس والهولي ووتر وغيرهم، واللي يتم استخدامهم بالضغط على فوق زائد زر الهجوم نفس الأجزاء الماضية، وهذه الأسلحة اللي يستهلكون من القلوب. تقدر بعد تستخدم الأدوات العلاجية، لكن غريب انك يوم تستخدم علاج هني لازم تستخدمه اثناء الجيم بلاي بالريل تايم، وتعين الغرض على واحد من الايادي، وما تقدر تزود طاقه من المنيو مباشره. مو بعيب كبير، وهم حلوا هالشيء بالاجزاء اللي عقبه. بالنسبه للاسلحه والادوات في انواع عديده منهم وبطنان كثيره، بعضهم بتحصلهم من الاعداء، وبعضهم في اماكن سريه مدسوسه، وبعضهم تشتريهم من امين المكتبه اللي بتحصله يوم تكتشف القصر. في السيوف العاديه، وفي بعد السكاكين او قبضات اليد، في بعد الاسلحه الثقيله اللي تتطلب منك تشيلهم بيدين ككوم ثقيلين وغيرهم. طبعا في اسلحه نادره قويه جدا، واللي بالعاده هم يكونون الاقوى باللعبه وبعدد كبير، لدرجه انك بتحتار شو السلاح اللي بيتحطه حق الوكارد، وخصوصا اذا كانت هالاسلحه فيهم قدرات سحريه جدا قويه. والشيء ممتع انك تشوف وتجرب قدره كل سلاح كل ما تقدمت باللعبه. الاسلحه بروحها بحر. على سبيل المثال في عندنا سلاح الشيد رود، يوم تلبسها مع نوع معين من انواع الدروع
راح تستدعي وحش يساعدك في الهجوم أو حتى العلاج والى آخره. وفي بعض الدروع تعطيك وحش استدعاء معين يوم تستخدمها مع سلاح الشيد رود، بس طبعا لازم تضغط على زرين عشان تفعل الاستدعاء. انت بعد تقدر تلبس الوكاد ملابس وقفازات واحذية وأوشحة والى آخره. يوم تغير الوشاح يبين لون الوشاح اللي تلبسه، وهذا هو الشيء الوحيد اللي تلاحظه على جسم الوكارد. وفي طبعا دروع قوية وسرية لكنهم ما يبينون على جسمه. للعلم الأسلحة مو بالشيء الوحيد اللي يستخدمه الوكاد في الهجوم، في بعد قدرات الوكاد الخاصة. الوكاد عنده هجمات خاصة مو محصورة على سلاح معين، لازم تسويه بترتيب معين نفس ألعاب بالقتال. وفي العديد من القدرات السحرية اللي لازم تكتشفها، بس للعلم أنت تقدر تكتشفهم وتطلعهم من بداية اللعبة. كل اللي لازم تسويه انك تسوي الكوماند او ترتيب الحركات من اول مرة وبتكون فتحت الحركة. اذا سويت بحث بالنت بتحصل حركات كلها، بس بشرط ان يكون عندك ما يكفي من السحر، وانت بشكل تدريجي راح تتليفل في كل الاحوال. غير حركات الوكاد الخاصة، في بعد الوحوش المصغرة المرافقة واللي راح تكتشفهم تدريجيا. في عدة انواع لهالوحوش المصغرة، وكل وحش له طريقته في المساعدة. في وحوش مصغرة مساعدة نفس الشيطان المصغر والخفاش والسيف الطائر والشبح، وحتى في جنية الصغيرة اللي دورها هو علاج الوكارد. عندك خيارات عديدة. غير هذا في قدرات التحول هي الأخرى اللي راح تتعلمها تدريجيا. الوكارد يقدر يتحول لعدة أشياء، يقدر يتحول لخفاش طائر واللي هو بعد يحصل قدرات إضافية مثل إطلاق النار وإطلاق موجات الصوت تخليه يقدر يطالع في الظلام وبالأخص في الغرف المظلمة. يقدر بعد يتحول لذيب وبعدين بيحصل قدرة الجري السريع عن طريق التحول. وغير هذا يقدر يتحول لضباب طائر. الشيء اللي طور فيه الضباب انه يستوي لونه اصفر ويكون سام للاعداء، وفوق هذا بيساعدك في المرور عبر القضبان المعدنية واللي ما تقدر تدخلها وانت بشكلك البشري. خل اضيف بعد ان في قدرات مصغرة يتعلمها الوكاد اثناء استكشاف القصر، نفس القفزة المزدوجة والقفزة الطويلة اللي تلصقك بالسقف. بتحصلهم تدريجيا كل ما تقدمت. مثل ما تشوفون الجيم بلاي منوع بشكل كبير جدا، وعندك وايد خيارات، وما بالغت يوم قلت انه جدا ممتع. الحين بنتكلم عن عنصر استكشاف بهاللعبة. نفس ما قلنا اللعبة مش خطية نهائيا، اللعبة فيها باك تراكنج وخاصية العودة للأماكن القديمة، لأن إذا في مكان معين ما قدرت توصله بتقدر توصله عاجلا أم آجلا يوم تحصل القدرات الخاصة. والمراحل بالقصر كلها ملصوقة ببعض، من غير أن في أماكن وغرف سرية تقدر تكتشفها يوم تشوف الجزء المكسور من الجدار. يوم تفتح الخريطة بتعرف الأماكن اللي زرتها، والغرف الملونة باللون الأحمر هي غرف الحفظ، والغرف اللي باللون الأصفر هي غرفة التنقل عبر القصر بمسافات بعيدة. طبعا كل مرحلة فيها رئيس تواجهه وهم رؤساء منوعين. كل ما غلبت رئيس بتحصل البوشن عملاق واللي يزيد طاقتك بشكل كامل ويكبرها. هالبوشن تراك تحصله هو الآخر في أماكن سرية، وهذا بعد ينطبق على القلوب الكبيرة اللي تكبر أعداد القلوب، نفس فكرة ألعاب زلدة اللي تاخذ فيها القلوب الكبيرة من الرؤساء وتكبر طاقتك. وفي نفس الوقت قلوب سرية. بعض الرؤساء للعلم يعطوني قدرات خاصة، أما بخصوص الأعداء فهم منوعين بشكل كبير جدا، وفي أعداء بتصميم رهيب وفي أعداء عشوائيين بشكل غريب. طبعا كل الأعداء اللي تواجههم أغلبهم طلعوا من الأجزاء الماضية، ومن ضمنهم رؤوس ميدوسا اللعينة، وفوق هذا في رؤوس ميدوسا ذهبية اللي يحلونك تمثال. على كل حال اللعبة فيها أطنان من الأعداء وتقدر تشوف بياناتهم في المنيو. الحلو بعد إن كل ما تشتري العدو تشوف اسمه، بس طبعا بعد ما تاخذ كتاب الموسوعة الأعداء، وفوق هذا بتعرف كم نقص من طاقته يوم تضربه عن طريق هالأرقام اللي تطلع فوقهم بعد ما تضربهم. أنا أدري بعض الترايين أتكلم عن سر اللعبة، لكن أنا ما ودي أخيب منكم. أنا ما راح أتكلم عن الأسرار نهائيا، أباكم تعيشون نفس التجربة اللي عشناها على أيامنا. عموما أنا بعطيكم أسرار تحميسية بس وما بحرق وايد. قول انك مش متفيق وما تبغى تتكلم. خلص انت تتكلم مكاني يا عيل. انا مو بمراجع فاشل، انا دراكولا ومش شغلتي المراجعة. عيل لا تقاطع. انا اقاطع وقت ما ابغى. بصراحة حتى راوي ابو 20 سمك ارحم منك بوايد. شو تقول؟ ما في شيء خلينا نكمل. على الرغم من اني استعرض القدرات والاسلحه السريه باللعبه، لكني ما ذكرت وين تحصل نفس السبب. والسبب طبعا اني ما اريد احرق عليكم. في سر بسيط اقدر اقول له، وهو موجود بالنسخه اليابانيه بس. في وحش مرافق اضافي بهالنسخه واللي هي الجنيه الخضراء. اذا قعدت على واحد من كراسي بمكان ما بالقصر هي بتقعد على كتفك، وبعد فتره من الوقت هي بتقعد تغني. بس يا مزعج فكنا من الازعاج. يا اخي هذه مراجعة، لازم نراوي المشاهدين هالاشياء ويكون عندهم مصداقية.
راهم شي عدل الزين، مو بهذا ياسين في حفلة اوبرا. الله المستعان، خلص مراجعة بسرعة. هالإضافة الحصرية موجودة بالنسخة اليابانية عموما. المهم نرجع للقصة. نفس ما ذكرنا، أحداث اللعبة بعد روند اوف بلاد مباشرة ب5 سنوات. يوم ألوكاد يكتشف القصر بتعرف كل الأجوبة بخصوص القصة، نفس مثلا ليش ريكتر بالموت صار مفقود ومختفي، وبتعرف شو سبب ظهور هالقصر للمرة الثانية. لكن خل أنوه إن سيمفوني اوف نايت في 4 نهايات لازم نطلعها، وطبعا ما بقولكم كيف تفتحون هالنهايات، بس لازم أنبه بشكل كبير إن القصر فيه له وجهين، القصر الطبيعي اللي بالعالم الواقعي والقصر الوهمي المجلوب. إذا دخلت القصر المجلوب هني أعرف إنك وصلت لنص اللعبة، وإذا جدلت الرئيس اللي تواجه قبل القصر المجلوب أعرف إنك طلعت النهاية السيئة من اللعبة. أنت بتعرف منها الرئيس ومتلعب. الخلاصة ما بتطلعون النهاية الحقيقية بدون ما تدخلون القصر المجلوب. هذا كله أقدر أقوله بخصوص الأسرار بدون ما أحرق عليكم القصة. للأسف وايدين من اللاعبين اللي خلصوا اللعبة ما يعرفون في قصر ثاني مخفي، وخاصة اللي لعبوا النسخة اليابانية. لكني قلت الأشياء والملاحظات اللي بتخليكم تعيشون التجربة الحقيقية لهالتحفة الفنية. اللعبة طبعا ما في قصة عميقة إلا إذا قريتوا المعلومات المخفية بالمنيو. خل أقول شيء راح يحمسكم، إذا خلصتوا اللعبة بالنهاية الحقيقية راح تفتحون شخصية سرية قابلة للعب. هالشخصية هي ريكتر بالمونت. عشان تلعبون فيه لازم تفتحون ملف تخزين جديد بعد ما تخلصونها، وتكتبون اسمه في ملف التخزين، وراح تلعبون فيه في قصر دراكولا. خل أوضح إن طريقة اللعب بريكتر هني مش نفس ألوكاد وفي اختلافات، بس قبل هذا بتلاحظون إن ريكتر هني أقوى مما كان عليه في جزء روند اوف بلاد، وعنده حركات أكثر، وحتى يخلي ماريا بذاك الجزء ضحوكة. أول شيء هو يقدر يتزحلق على الأرض، وفوق هذا يقدر ينط نطة ويرفس بعد الزحلقة، وعلاوة على ذلك يقدر يدوس الستة نفس سايمون بسوبر كاسلفينيا 4، وعنده هجمة خاصة واللي هي عبارة عن نطحة، وأخيرا النطة عالية اللي توصل للسقف. ما يحتاج بعد أذكر إنه يقدر يسوي حركات الأيتم كراش، وكل سلاح فرعي له استخدامه. بصراحة أنا تمنيت لو إن هالحركات موجودة بجزء روند اوف بلاد. عموما نفس ما ذكرت، نظام اللعب بريكتر مش نفس ألوكارد. الجيم بلاي فيه ما في نظام التلفيل وما ياخذ حتى نقاط الخبرة. أنت تلعب بريكتر بالنظام الكلاسيكي من الألعاب المسبقة، لكن مع خاصية الاستكشاف القصر ودخول غرفة التخزين، يعني طاقتك ما راح تكون قابلة تطوير أو تكبير. نفس الحالة مع بار القلوب، لكن طبعا بالمقابل ضربتك العادية بتكون جدا قوية ضد الأعداء، لأنه ما بيحطون لك أشياء محدودة على الفاضي. حتى لاحظوا أن بار الطاقة نفسه مأخوذ من روند اوف بلاد. على كل حال بشكل عام نظام لعب أقل تعقيدا وخالي من الألغاز المعقدة، وأنت بتقدر تمر بكل مكان في القصر، ما يحتاج حتى تمر على كل رئيس بالخريطة، وتقدر تختم اللعبة فيه بشكل أسرع. لكن إذا أنت تحب التحدي يبالك تستكشف القصر بشكل كامل بريكتر، ولو أن هالشيء مش مطلوب منك بشكل إجباري. اللعب فيه عموما بهالطور ممتع برأيي، وهالطور أصلا فان سيرفس حق عشاق البلمونت وعشاق الستايل الجديد. شخصيا أحب هالطور بشكل كبير لأن أحب عشية البلمونت. آسف يا عشاق ألوكاد، لكن خلينا نكون واقعيين وحقانيين. سلسلة كاسلفينيا بدأت بالبلمونت قبل ألوكاد، لكني أحب ألوكاد بشكل كبير رغم ذلك. عموما هذا كل شيء بخصوص النسخة الأساسية من سيمفوني اوف نايت، وهي بلا شك لعبة جدا ممتازة، وأنا أعتبرها من أفضل 10 ألعاب نزلت بالتاريخ. خلينا نتكلم الحين عن البورتات اللي نزلت هاللعبة. نزلت نسخة السيجا ساترن بعد نسخة البلاي ستيشن 1 بسنة، وهاللعبة من أواخر الألعاب على جهاز السيجا ساترن، ونزلت في فترة احتضار الجهاز. طبعا بديهيا واحد بيتوقع أن هالنسخة هي الأمثل، نظرا أن جهاز السيجا ساترن أفضل من جهاز البلاي ستيشن 1 في عرض رسوم ثنائية الأبعاد، وبالذات في ألعاب القتال. هالشيء ينطبق بهاللعبة بعد، صح؟ خلنا نشوف. خلينا نتكلم عن إيجابيات هالنسخة. هالنسخة تعطي القابلية انك تلعب ألوكاد وريكتر بالاضافة لماريا، وهي الشخصية الحصرية لهالنسخة، وتلعب فيهم في بداية اللعبة. مو بس هذا، ريكتر هني عنده لبسين تقدر تختار بينهم. عشان تختار اللبس الثاني حدد المؤشر عليه وتم ضاغط فوق زائد سي وبتختار هاللبس، طبعا من غير ان ريكتر عنده لحن خاص فيه يوم تلعب فيه في بداية القصر، وهو بلادي تيرز. وهذه الميزة موجودة بس في نسخة السيجا ساترن. حتى ماريو الأخرى عنده لحن خاص وعنده أغلب الحركات من روند اوف بلاد، بس نظام لعب فيها بالأسلوب الكلاسيكي نفس ريكتر. من الإضافات الحلوة الأخرى بهالنسخة إن فيها مراحل أكثر ومناطق زيادة عن نسخة البلاي ستيشن 1، هذا غير رؤساء طبعا، وفي رئيس سري لا علاقة بالقصة وما بقول من هو. عموما من الإضافات بعد إن في أسلحة وملابس زيادة ولا يعطي قيمة أكبر هالنسخة. في بعد تحسين على نظام اللعب، غير الزرين حق استخدام واحد من الأيادي في زر ثالث مخصص حق استخدام الغرض العلاجي أو الأيتم، وهذا تحسين جيد. لكن هل فعلا هالنسخة هي النسخة الأمثل للعب؟ للأسف لا، وبقولكم ليش.
هالنسخة للأسف فيها تباطؤ شديد في الإطارات، وهالشيء راح يصير بشكل دايم، وأحيانا يكون مزعج، وحتى تصير أخطاء تقنية بالرسوم. حتى يوم تدخل قائمة الأدوات الدخول فيها راح يكون أبطأ من المعتاد، وانت ما تقدر تفتح الخريطة إلا إذا دخلت المنيو مال الأدوات. للأمانة هذا شيء جدا غريب، وليش ما يكون فيه زر مستقل حق الخريطة بس؟ عموما واضح ان كونامي تعجلت باصدار هالنسخة، لأنها تعرف ان سيجا ساترن على وشك الموت. كلها منك يا سيجا، هم ليش استعيلوا عليها؟ ليش ما نقلوا هالمشروع لجهاز دريم كاست؟ وخصوصا ان النقل عليه اساسا ما بيكون صعب نهائيا، وهو جهاز قوي وقادر على عرض رسوم ثنائية الابعاد بالراحة. بصراحة كانت بتعطي قيمة اكبر للجهاز. بس شو نسوي؟ للعلم نسخة السيجا ساترن تراها نادرة وغالية اذا بدورونها. عموما في مارس بسنة 2007 نزل بورت لهاللعبة على شبكة الاكس بوكس لايف. للأمانة ما في شيء نتكلم عن هالنسخة غير انها مجرد نسخة محسنة من نسخة البلاي ستيشن 1 مع مزايا تنعيم الحواف بالاضافة لتوسيع الشاشة. عدا ذلك هي نفس اللعبة بالضبط، ما في شيء نتكلم زيادة عنها. بورت نسخة البلاي ستيشن 1 نزل بعد على ستور بلاي ستيشن 3، وكذلك الفيتا هي نفس النسخة طبق الأصل. في نفس السنة أي بسنة 2007 في بورت إضافي نزل سيمفوني اوف نايت. هذا بالذات نزل كلعبة سرية تفتحها بنسخة دراكولا اكس كرونيكلز، واللي اوريدي راجعناها من شوي. هذه تفتحها بعد ما تخلص اللعبة الأصلية. هل هالنسخة فيها إضافات تسوى؟ بنشوف. أول شيء تغير هو الدبلجة بهالنسخة، تم إعادة الدبلجة بشكل كامل مع تغيير سكريبت المحادثات، وحطوا بعد ممثلي أصوات مختلفين. ثانيا الرئيسي السري يتابع القصة في نسخة السيجا ساترن راح تواجه هني بعد. زيد على ذلك بعض الأسرار طفيفة جدا من نسخة السيجا ساترن، واللي ما تعتبر شيء كبير. أكبر إضافة في هالنسخة أنك تقدر تلعب ماريا هالمرة كشخصية سرية جانب ريكتر. هالنسخة لحد الآن هي أفضلهم. في سنة 2018 نزل إصدار أخير حق سيمفوني اوف نايت على جهاز البلاي ستيشن 4 في حزمة اسمها كاسلفينيا ريكوين. هالحزمة فيها بعد جزء روند اوف بلاد، وهم نفس النسخ اللي انحطوا بنسخة دراكولا اكس كرونيكلز. التغيير اللي طرأ على هالنسخة هو الرسوم فقط، وتم تعديل بعد على الخلفيات، ولا هم نفس الألعاب بالضبط. شخصيا أنا أوصي بهالنسخة حق اللي ما لعب اللعبة قبل. هذا كل شيء بخصوص كاسلفينيا سيمفوني اوف نايت. بس رغم هذا في شيء مضايقني، ليش ما يحطون محتوى نسخة السجن الحصري والنسخ الحديثة؟ المحتويات صراحة جبارة جدا، أنا أقدر أعطيهم أفكار. مثلا بقولهم يسوون نسخة اسمها Definitive Edition أو Nostalgic Shadow Edition. النسخة هذه فيها كل محتويات نسخة السيجا ساترن، وفوق هذا يحطون خاصية النيو جيم بلس، يعني تلعب من أول لعبة مع كل الأسلحة والأدوات اللي حصلتها بالجلسة الأولى. وفوق هذا بقولهم إن يخلون نظام لعب ريكتر وماريا بنظام التلفي نفس اللوكارد، وكل واحد فيهم يحصل قدراته تدريجيا بالقصر بدال ما يكون عندهم كل شيء ببداية اللعبة. وفوق هذا كل واحد يكون عنده قصة، مثلا انت تلعب بريكتر الين ما يصير مفقود بالقصة، وقصة ماريا انها تكون في فترة البحث عن ريكتر الين ما يوصل لوكارد. اشوفها فكرة مميزة صراحة. فكرتي فريدة صح؟ ضحكني على اساس كونامي بتعطيك وجه. بصراحة ايه هذا الواقع، وانت صرت من الماضي ولازم تنسى. انا صرت من الماضي؟ انا براويك. ليش؟ كنت بالاغراض هذه زين؟ انت مو بوي اغراض، انت حدك ريبرودكشن كوبي وسخ. انت وين جبتني؟ هذا المكان قبرك. يا اخي رجعني مكاني، ما بنتبه هني، رجعني مكاني. انا الحين براويك. ما ينفع وياه، انا براويك. شو الحلو هذا؟ لحظة. نجمة الصباح، فامباير كيلر، خلي بالك.
صح انا خضع دراكولا، لازم اشرد. رجعت مكاني. بصراحة هالسلاح القاتل وايد نفعني. اختفى. ايش صار؟ قوم يا اخي عضلك تعور. قم يا اخي. شو ده؟ خلي شوي دم لا تبص دمي كله. قوم. أكومة، اسمح لي والله أنا كنت في كابوس. حلمت إني أواجه دراكولا وكان وايد يشبهك. كابوس ها؟ أنا براويك الكابوس. لا، هدي